بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى إخواني، معكم اليوم في حلقة جديدة من قناة المبدع. سنشرح في هذه الحلقة كيفية صنع فصل الطيور باستعمال قفص الطيور بطريقة جد سهلة. قبل أن نبدأ الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمنا بلايك. بسم الله الرحمن الرحيم. نحتاج في صنع هذا القفص إلى خيط نربطه بباب القفص، ونربط بآخر هذا الخيط قطعة خشب صغيرة تكون بحجم المسافة بين قطبان القفص. ونحتاج أيضا إلى قطعة مجسم صغيرة. أولا نقوم بإدخال الخيط في المجسم بهذه الطريقة. ثم ندخل الخيط كما ترون إخواني، قد قمت بشبك قطعة الخشب هنا بين عارضتي القفص، ووضعت قطعة المجسم هنا في منتصف الخيط. ثم نضع بذور